السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، جينا لكم فيديو جديد. عايزين قبل ما نتكلم على أي حاجة ما ننساش الصلاة على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، وتدعي لإخواتنا في فلسطين اللهم انصرهم اللهم آمين. أول موضوع معانا قرارات اتحاد الكورة امبارح إن بداية الموسم هيبدأ في يوم 8 أغسطس 8/8/2025 بعد نهاية بطولة كأس العالم للأندية. تمام. القرار التاني لجنة اتحاد الكورة امبارح برضه في الجلسة إن عدد الأجانب هيفضل زي ما هو، رفض زيادة عدد الأجانب. طبعًا إحنا عارفين ليه، النادي الأهلي هو الوحيد هو اللي هيستفاد. تمام. فهُم طبعًا ضد النادي الأهلي طبعًا زي ما إحنا عارفين يعني. هُم رفضوا زيادة عدد الأجانب طبعًا في صالح نادي الزمالك، عشان نادي الزمالك القيد واقف عنده، فنادي الزمالك مش هيستفاد، مش هيعرف يتعاقد مع لعيبة. النادي الأهلي هو اللي بيشارك حاليًا في كأس العالم للأندية، هو الفريق الناجح، هو الفريق اللي بينافس على بطولات عالمية، فالمفروض كان عدد الأجانب يزيد. فاتحاد الكورة رفض يزيد عدد الأجانب. تمام. الخبر التاني معانا نادي بيراميدز دخل مفاوضات بقوة مع المدافع ياسين مرعي، مدافع النادي الأهلي دخل معاه مفاوضات لأجل حسمه. تمام. فنادي بيراميدز دخل في الصفقة وعايز يخطفها من النادي الأهلي. طبعًا إحنا عارفين ياسين مرعي مدافع كويس جدًا وجريء بالكورة، لعيب كويس جدًا، لعيب أشول. بيشبهوه إن هو عبد المنعم، بس هو اللاعب لسه برضه لسه قدامه كتير. بس أنا شايف إن هو أفضل مدافع في الدوري المصري حاليًا. فأتمنى النادي الأهلي يحسم صفقة ياسين مرعي في أسرع وقت. تمام، قبل ما نادي بيراميدز يخطفه من النادي الأهلي. الموضوع التالت معانا النهارده رابطة الأندية أعلنت إن نهاية الموسم هيبقى بعد مباراة نهائي كأس مصر بين الزمالك وبيراميدز، فكده زيزو هينتقل للنادي الأهلي عادي بشكل طبيعي دون حدوث أي مشكلة، إن لم يجد جديد يعني إن شاء الله. بس هو كده ما تقلقش من أي حاجة، زيزو مشارك معانا في كأس العالم للأندية. الموضوع الرابع معانا الجهاز الفني لخصوصي فييرو مدرب الأحمال اتفق إن في بعض اللاعبين، كل مجموعة من اللاعبين هيبقى لها برنامج تأهيلي مختلف. عندك مثلًا السن ال20 ليهم برنامج مختلف، السن 25 ليهم برنامج مختلف وهكذا يعني في الأعمار. الفريق بكرة هيبقى واخد استثنا من ما فيش تدريبات بكرة لأجل السفر إلى ميامي لأجل مباراة كأس العالم للأندية إن شاء الله.